حديثنا اليوم عن الشخير وتوقف النفس الليلي لما له من انعكاسات على جسم الإنسان، مع طبعا دكتور حسان الصواف، رئيس قسم أمراض الصدر والنوم في المستشفى الأهلي. وأهلا وسهلا فيك دكتور. السلام عليكم، أهلا فيك يا أهلا وسهلا. يعني بالبداية الموضوع إذا ما تحدثنا عن الشخير، آه يعني هل كل الشخير هو مشكلة بالبداية؟ لأنه مرات ممكن أي حدا يشخر بالليل نتيجة تعب، نتيجة إرهاق. نعم. هل الشخير بحد ذاته هو مرض أو مشكلة أو حالة تستدعي العلاج؟ تمام، سؤال جميل. الشخير هو علامة إنذار، صوت جرس يقول إنه انتبه، قد يكون في مشكلة عم تحدث أثناء النوم. ليس جميع أنواع الشخير هو شخير مرضي، وإنما قد يحدث عن تعب آخر النهار، عن وضعية معينة، عن إرهاق. لكن جزء من الشخير قد يكون مرضي ومترافق بأعراض أخرى. نعم. فهو عبارة عن صوت ألارم، صوت تنبيه إنه انتبه، قد يكون في مشكلة هون. يعني هناك أنواع للشخير معنى تماما. ذلك، أخبرني عن هذه الأنواع. الشخير المعزول يعني فقط صوت، ما في أي شيء ثاني. نسبة كبيرة من الناس مصابة فيه، الرجال أكثر من النساء، تتجاوز أحيانا 30% نسبة الذين يشخرون. هذا النوع بنسميه الشخير البسيط. في عندنا شخير مرضي مرتبط ببعض الإصابات العلوية في الطرق التنفسية، كمان هذا كمان بسيط ومرتبط أحيانا بضخامة في اللوزات أو في بعض الضخامات في البلعوم وما شابه. ولكن يوجد الشخير المترافق مع توقف النفس الليلي. هذا الشخير الذي نهتم به كثيرا لأنه له نتائج قد تكون مزعجة للإنسان على المدى القصير وعلى المدى المتوسط والطويل. طيب، هل